السلام عليكم. السلام عليكم اخوان. كما قلت لكم عندي لكم واحد فيديو على الموتور اسانكرون ماس. غادي نشوف واحد لي ربعه لي بوين لي مهمه. غنشوفوا الكونستيتي دو الموتور اسانكرون، يعني مناش كيتكون هاد الموتور اسانكرون، شنو هما لي بارتي اللي فيه. بالنسبه للدوزيام نوت غادي نشوفوا الفونكسيونمون، يعني كيفاش كيخدم هاد الموتور اسانكرون. وبالنسبه للبوين الثالثه غنشوفوا لي تيب دو موتور اسانكرون، شنو هما الانواع ديال الموتور اسانكرون. يعني غنشوفوا الانواع بجوج ديال الموتور اسانكرون. وبالنسبه للبوان الاخيره الرابعه والاخيره بيلون دو بويسونس غنصيفط لكم على شكل لافيش. بالنسبه لكونستيتي دو موتور اسانكرون غنحاول ندير لكم واحد ديسان تقريبي. ها موتور اسانكرون تقريبا بحال هاد الشكل. موتور اسانكرون كيتكون لينا من دو بارتي. البارتي الاولى سميتها ستاتور. عندنا دو بارتي الموتور كيتكون منها واحد البارتي اللي هي فيكس كتسمى ستاتور، هاي فيكس. وعندنا لا بارتي الثانيه كتسمى الروتور، هادي تورنو، هادي كدور، هادي موبيل، يعني هادي كدير واحد الغوطاسيون. هي في كيكون عندنا لاربر ديالنا اللي كيدير واحد الغوطاسيون اللي كيدور. بالنسبه البوان الاولى بغينا نعرفو كونستيتي دو موتور اسانكرون. موتور اسانكرون كيتكون من دو بارتي فيكس اي بارتي موبيل. لا بارتي فيكس اي سابيل ستاتور اي لا بارتي تورنون اي سابيل روتور. عقلوا عليها، البارتي فيكس ستاتور، البارتي موبيل روتور. بالنسبه للدوزيام بارتي اللي هي الفونكسيونمون دو موتور، يعني كجميع كموتور اكورو كونتي اللي كدير داك البارتي ديالو الفيديو ديالو، يعني نفس فونكسيونمون تقريبا. يعني عندنا ستاتور، فاش كنعطو لاليمونطاسيون ديالنا للستاتور، الستاتور هو اللي كتكون فيه واحد البلاكا بورن، يعني اللي كيكون فيها الكوبلاج ديالنا ديال الموتور. وهنا في كاين الكاراكاس يعني لاماس ديالو، يعني في البارتي فيكس اللي هي ستاتور. ما علينا. بالنسبه لابارتي بالنسبه فاش كتدخل لينا ديك لاليمونطاسيون للموتور، يعني واحد ثلاثه 3 فاز ولا فاز ونص مثلا نديرو حنا عندنا ال 1 ال 2 ال 3. غتدخل عندنا لاليمونطاسيون. فاش كتدخل لنا لاليمونطاسيون كتدخل عندنا لا بارتي فيكس، يعني كتدخل عندنا الستاتور. شنو كيوقع في هاد الستاتور؟ كيتخلق لينا واحد الشو مانيتيك، يعني الدور ديال الستاتور هو الكرياسيون دو شو مانيتيك. فاش كيتكريا ليا واحد الشو مانيتيك هنا اش كيوقع؟ كينتج عليه واحد الكورون اي، يعني واحد الكورون اي اش كيدير؟ كيباركوغي الروتور. يعني فاش كيتكريا ليا واحد الشومانيتيك عن طريق لاليمونطاسيون كيتكريا ليا واحد الشومانيتيك في السطور. هذا هو الدور ديال السطور، كرياسيون دو شومانيتيك. كيتنتج عليه واحد الكورو، هذاك الكورو كيمشي للروتور. شنو كيوقع في الروتور؟ كيتنتج ليا، كتوقع ليا او كتنتج ليا فيه دي فورس. يعني على الاقل خصها تكون دو فورس. يعني واحد الفورس كتمشي مثلا كدور لهاد الاتجاه لتحت، يعني كدور هنا، وواحد الفورس كدور هنا. هذا على الاقل خصها تكون دو فورس. يعني شنو كيوقع فاش كيوقع ليا واحد، فاش كيتكريا ليا واحد الشومانيتيك في الساطور كيمشي ليا الروتور، كيتخلقوا ليا ديك دو فورس. شنو كيوقع؟ هاد الفورس مثلا كتدفع هاد الموتور هاد النص لهاد الاتجاه، وهاد الفورس كتدفعو لهاد الجهه. هي فاش كيولي عندنا الروتور كيدور كتعطينا واحد الغوطاسيون كامله. اما الا كتعطي غير فورس وحده غتجر هنا وغادي توقف. يعني كاين واحد الفورس تقدر تكون معاكسه لا في اتجاه الاخر، يعني خصها تكون في الاتجاه اللي غيدور فيه الفورس الاولى. الفورس الاولى كتمشي، هاد الفورس الاولى كدور لتحت، هاد الفورس الثاني تدور فوق باش كتعطينا ديك الغوطاسيون كامله، يعني الدوره كامله. هنا فاش كيولي هذه هي الطريقه ديال الترافاي ديال اي موتور كما كان، سواء موتور اكورو التيرناتيف بحال الموتور اسانكرو، او بيان موتور اكورو كونتيني. هذه هي الطريقه. يعني كيتكري واحد الشومانيتيك هنا، كيمشي واحد كورو الروتور كيتخيا فيه دي فورس كتنتج ليا عليها واحد الغوطاسيون. هذه بالنسبه للدوزيام نوت. بقات ليا تخوازيام نوت. لا تخوازيام نوت هي عندنا لي تيب دو موتور اسانكرون. بالنسبه
الموتور اسانكرون عندنا دو تيب. عندنا ان موتور، عندنا اكاج، عندنا الدور الاول اكاج، وكاين روتور بوبيني. روتور بوبيني يعني ماس موتور بوبيني. موتور اكاج كيكون على هذا الشكل، كيكون تقريبا بحال القفز فيه، بحال هذا الشكل ديال القفز، كور سيركوي. يعني كيكون عندنا بحال هذا الشكل، هذا كيكون شكل ديال القفز بالضبط. وبالنسبه للروتور بالنسبه للروتور بوبيني كتلقى ليه في الروتور ديالو، هذا هو الروتور مثلا، كتلقى فيه ديباغ هنا، هنا ديباغ. هذا هو الروتور بوبيني. الروتور بوبيني كتلقى فيه ديباغ. هذوك ديباغ كتلقاه بحال هكا تقريبا، كتلقاه بحال الشكل في الروتور ديالهم، تلقى ديباغ. هادشي علاش كيتسمى روتور بوبيني. وبالنسبه لاكاج كيدير على الشكل ديال القفز. بالنسبه للشيمه ديالو، بالنسبه لاكاج كيكون بحال هاد الشكل. كتكون عندنا موتور، كتكون عندنا جوج دوائر هنا تريفازي مثلا. كتجي لاليمونطاسيون كتكون عنده في السطاتور فقط، ها ال 1 ها ال 3 ها ال 1 هاد دو هاد 3. كشنو شتي لو بوين ديالهم؟ لو بوين ديالهم كتجي في السطاتور، هادي اللي على برا السطاتور وهادي اللي على الداخل كتعني لينا الروتور. بالنسبه للموتور روتور بوبيني كتكون عنده بحال هكا، كيكون موتور حتى هو تريفازي. كتكون عندنا لاليمونطاسيون، هذا كتكون فيه سيبور تقريبا. هذا قبل ما ننسى، كتكون فيه سيبور، يعني 1 2 3 4 5 6. هذا الجي ديال لاليمونطاسيون، هذه غادي تخرج ليا. بالنسبه هذه غادي تخرج. بالنسبه هذه السيبور، هذه بلاكابورن ديالها. بالنسبه للروتور بوبيني كيكون فيه لا، كيكون فيه لاليمونطاسيون كتجيك الستاتور. اما بالنسبه للخرجه ديالها كتكون من الروتور، يعني 3 من هنا و3 في الروتور ديالو. هذا هو الفرق بين الشيمه ديال الروتور بوبيني وبين اكاج. هذا فيه السيبور، هذا فيه 9 لي بور، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، يعني 9 لي بور اللي فيه. بالنسبه نخلي الناس اللي بغى يسجل شي ملاحظه مرحبا. بالنسبه هذا هو الموتور فونكسيونمون ديال الموتور اسانكرون. يعني موتور اسانكرون كامل هادشي اللي خاصك تعرفيه. اللي عرفتي فيه غير هادشي وحفظتيه مزيان، يعني فهمتيه قبل ما تحفظه، راك انت مزيان. بالنسبه اللي بقات لكم هاد البوان الاخرى اللي هي لا بويسونس، لا البيلون دو بويسونس ديالها، غادي نصيفط لكم على شكل لافيش، يعني غتكون واضحه باللي كومبوزو كاملين اللي في الموتور ان شاء الله. كنتمنى نكون فدتكم ولو بالقليل.